اسم لبنان عبارة أو مصطلح جغرافي تم استعماله للإشارة على المنطقة الجبلية الموازية واللي بتطل على الساحل الشرقي للمتوسط. وعلى الأرجح عبارة لبنان إلها جذور سامية لبن، وهو البياض، إشارة لبياض الثلج اللي بفصل الشتاء بغطي هالمناطق الجبلية وتحديدا السلسلة الغربية من جبال لبنان، وبيبرزها بالمظهر كبقعة جغرافية مختلفة عن جيرانها. بس عبارة لبنان ما كانت بكل الحقبات بتدل على نفس البقعة الجغرافية، مرات كانت تصغر أو تكبر بحسب التقسيمات الإدارية اللي بيستحسنها المستعمر، أو كان مرات مصطلح جغرافي لإقليم أو جزء تابع لبقعة جغرافية أكبر. مثلا المصريين كانوا يسموا المنطقة ببلاد كنعان اللي لبنان كان جزء منها، والإغريقيين كانوا يسموا المنطقة سوريا، وعبارة سوريا من العبارة الإغريقية السيريا واللي هي أشور، لأنه هالأجزاء كانت لفترة طويلة تحت حكم الأشوريين، فتعمم اسم سوريا على كامل الأراضي اللي كانت تتبع للحكم الأشوري. ولكن هيدا الشي ما لغي استعمال مصطلح لبنان للإشارة للجبال المحاذية للساحل الشرقي للمتوسط، ولا استبعد اسم فينيقيا اللي كان يشير للساحل الشرقي للمتوسط نفسه اللي بيمتد من أرواد سوريا الحالية شمالا لعكا فلسطين الحالية جنوبا. أما العرب وابتداء من القرن الرابع ميلادي أطلقوا على الأجزاء اسم بلاد الشام اللي شملت كل الأرض الممتدة من الفرات شرقا للبحر المتوسط غربا، ومن جبال طروس شمالا لحدود سينا جنوبا، بحيث انه العربي اذا كان واقف بمكة او بالمدينة رح يشوف انه هالمناطق عشماله، لهيك سميت بلاد الشام بمعنى المناطق الشمالية تتميز عن اليمن أي المناطق الجنوبية. فإذا لبنان كان جزء من الأرض اللي يسموها المصاروي بلاد كنعان، والإغريق والرومان سوريا، أما العرب فسموها بلاد الشام، من دون ما ننسى أنه هالجبال اللي سميت لبنان تنحدر صوب الساحل الشرقي للمتوسط أي الساحل الفينيقي. من الناحية الجغرافية المنطقة اللبنانية جاية بالنص بين الداخل الشامي والساحل اللي بيطل على المتوسط، مشان هيك تتلقى هالمناطق الجبلية اللي اسمها لبنان أكبر كمية من الشتاء، ومعظم الأنهار اللي بتروي الداخل الشامي تنبع من جبل لبنان أو من ما سموه الإغريق بأنطي ليبانوس المواجه لجبل لبنان من ناحية الشرق، واللي منعيط له اليوم سلسلة جبال لبنان الشرقية المؤلف من سنير أنطي ليبانوس نفسه، وجبل حرمون المعروف بيومنا بجبل الشيخ.